अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। या अय्युहल्लज़ीना आमनू इज़ा तदायंतुम बिदैन يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل وليكتب بينكم كاتب بالعدل وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا
فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل. واستشهدوا شهيدين من رجالكم واستشهدوا شهيدين من رجالكم واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ولا تسأموا
أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله. ذلكم أقسط عند الله. ذلكم أقسط عند الله. ذلكم أقسط عند الله. وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم. إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم. فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. فليس عليكم جناح ألا تكتبوها. وأشهدوا إذا تبايعتم. وأشهدوا إذا تبايعتم. وأشهدوا إذا تبايعتم. ولا يضار كاتب ولا شهيد. ولا يضار كاتب ولا شهيد. ولا يضار كاتب ولا شهيد. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم. واتقوا الله ويعلمكم الله. واتقوا الله ويعلمكم الله. واتقوا الله ويعلمكم الله.
वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। वल्लाहु बिकुल्लि शैइन अलीम। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।